وأرجو لهذا التعاون أن يتواصل في قادم التظاهرات العلمية وفي الدراسات والأبحاث التي تخص القضايا الهامة التي تعيشها تونس. كما أشكر وزارة التعليم العالي والبحث العلمي، وزارة التربية، وزارة التكوين المهني والتشغيل على حسن التعاون معنا وتفضلهم بتقديم مشاريعهم الإصلاحية، وإن شاء الله هذه تكون فرصة للربط بين هذه المشاريع والنقاش كيفية الربط بين مشروع وزارة التربية، وزارة التعليم العالي والبحث العلمي، وكذلك وزارة التكوين المهني والتشغيل. نتطرق اليوم إلى موضوع الإصلاح التعليمي وعلاقته بالجودة والتشغيلية. الإصلاح التعليمي بمفهومه الشامل: المنظومة التربوية، منظومة التعليم العالي والبحث العلمي، منظومة التكوين المهني والتشغيل. هل هناك ربط بين هذه المنظومات الثلاث؟ وجدنا كذلك لو أضفنا إلى هذه المنظومات الثلاث الأسرة والطفولة، وبالتالي وزارة المرأة والأسرة والطفولة، ووزارة الثقافة وما أدراك ما الثقافة، وما لأهمية الثقافة في نجاح المنظومات الثلاث، وهذا إن شاء الله ما سوف نتناوله. الأساسية هي التنشئة السليمة التي تقوم على تعليم متنوع، تعليم منفتح، وتجارب دولية نستفيد منها. وأعتقد المجال يكون في مثل هذا المركز الدراسات الاقتصادية والاجتماعية هو قد يكون القاطرة لإرساء تقاليد تعليمية ناجحة في نظري، وهو خير من يكون بذلك بحكم علاقة هذه المؤسسة وتاريخها الحافل بكل الأمجاد العلمية. إذا دون إطالة أحيل الكلمة إلى Alors, je vais vous parler évidemment de la réforme et la planification de manière générale en termes méthodologiques. Pourquoi réformer les systèmes éducatifs? Réformer les systèmes éducatifs doit répondre à une nécessité, effectivement. On voit tout au long de l'histoire du monde qu'il y a eu 3 étapes dans les questions des réformes. Ce sont bien sûr les spécialistes en la matière qui ont essayé d'analyser finalement cette évolution en matière de réforme. Une première étape qui date jusqu'à la fin des années 90, début des années 90, et c'est l'optimisme et l'innovation. Nous sommes dans une période où il y a une augmentation de la population, le nombre d'élèves est croissant, il y a l'émancipation individuelle, l'amélioration technologique, etc. Et puis nous passons à une autre période où on commence à sentir effectivement les effets des crises économiques. C'est les années 70 à 90, l'UNESCO, ça fait 3 ans qu'il plaide pour une signature politique entre les 3 ministres pour qu'ils puissent avoir une pérennisation. Il ne faut pas que le temps politique soit le temps technique. Il faut que le travail continue. Pour cela, on a besoin d'avoir une signature politique de 3 ministres pour dire que nous sommes d'accord de travailler ensemble pour le développement d'un plan sectoriel de l'éducation et mettre en commun ce qui doit être mis en commun. Le fait que les 3 ministères travaillent ensemble, cela veut dire que les politiques éducatives et orientation générale sont en déséquilibre. Il faut remettre la politique éducative au centre et à partir de là, tous ensemble travaillent pour atteindre les objectifs escomptés. Je vous remercie de votre attention. على كل حال على مستوى الحضور الفعلي في التصور المباشر والتنفيذي لبعض مراحل الإصلاح كما خطط له، ولكن أعتقد أنه بالعكس العمل مطلوب أن نكون شركاء جميعا وخاصة في ضوء هذه المقاربة متكاملة جدا لمشروع إصلاح كامل ينطلق من السؤال لماذا إلى الأسئلة والمركز على الدعوة. وطبعا أنا حقيقة قبل ما أكون ممثل البنك الدولي أنا تونسي كل شيء، هذا أهم شيء، ووجودي هناك تونسي قريب في تونس. خدمت مثل ما قال زميلي وصديقي دكتور فيليب معروف
يعني تونس تعيش ظرف تنقل ديمقراطي، وهناك انتظارات كبيرة بالنسبة لقطاع التربية. المسألة أيضا اللي نشوفوها ونسمع بها هي مسألة جودة التعليم. جودة التعليم، نعرف جودة التعليم يعني هي من المسائل اللي يعني منشغلين بها. يعني هناك تيست، هناك تقييمات دولية تقع، وتونس تقريبا شاركت في كل التقييمات الدولية منذ تقريبا 15 سنة الأخيرة. النتائج كانت ضعيفة نسبيا، على الأقل أقل من الشيء اللي ننتظروه، وأقل من الأمال اللي عندنا يعني حسب الاستثمار اللي قدمه البلاد بالنسبة لقطاع التربية. لكن في كل الأحوال إذا كانوا نقارنوها إقليميا يعني بالبلدان العربية الأخرى يعني أحسن من غيرها نسبيا. طبعا في أحسن منها لكن نسبيا أحسن من غيرها. وثانيا في تحسن. تنمي المصالحة النهائية في الأمم المتحدة حديثا. أما المنظمة العربية فقد أكدت على أن تكون التربية الأولوية في جميع ممارساتها وفي مختلف الأوقات، وأحدث شيء اللي هو الخطة الخماسية التي تبدأ بال 2000. La carte électronique européenne 2009 قلنا للأكفياء أو احنا لأونزيان، ماهيش مشكلة، ولكن باقي أونزيان إيه دو خير من برشا بلاد في أوروبا. يقول القائل علاش الكاليتي لا كارت إلكترونيك أوروبيان 2009 قلنا للأكفياء أو احنا لأونزيان، ماهيش مشكلة، ولكن باقي أونزيان إيه دو خير من برشا بلاد في أوروبا. يقول القائل علاش الكاليتي. تتوامون في الاختيار الفني محمد الوزاري بعد ذلك كشرف الدين وغيره، كل واحد منهم معناها ياخذ هو ديزون لوتوريتي باش يعمل ان سيستيم ايديكاتيف ويتصرف فيه كيما يحب هو وكل. وداير حتى الاشكال نعيشوه الوقت الحالي هذا الوزراء اللي يحبوا يعملوا حاجه. وداير اليوم كي نلاحظ على التعليم العالي موجود والتربيه موجوده، وين التكوين المهني؟ وانا خريج من التكوين المهني، انا كنت ندرس في التكوين المهني، كنت مدير تاع سونتر فورماسيون بروفيسيونيل. حتى التكوين المهني بصراحه معناها ضروه والتيرابيزم مجلوبه. المفروض ان التكوين المهني يكون تدريس ولا فهمتني؟ هذا الاشكال اللي نقول حل، وانا باش نسعى وباجتهاد كيما عملوا الهيئه العليا للمحكمه الدستوريه، وكيما عملوا معناها الهيئه العليا للقضاء. فهمت علاش ما تكونش مثلا نحفظوا ان التعليم ما يكونش عرضه تدخلات نتاع ايديولوجي معينه ولا حزب اللي شدها والانتيزم. في وقت قريت في بلجيكا في لي زاني 80 معناها كانوا الكاثوليك شادينهم البوار. نهار لحد معناها فات انتخابات، نهار صباح شوف يتبدل، قال لي يا سيد نتبدل حاجتين المدير، قال لي انا نتبدل وغير يتبدل وربما المندوب الجهوي يتبدل، لكن التعليم ما يتمسش سي ساكري. فما دي استراتيج، فما من بوليتيك بيان يتابي لا اني ولا يقاس ولا يمين ولا يسار ما نبدل حتى شيء. احنا المشكله تاعنا موجوده التوريد، كل واحد يقول ما انا مثل ما نقول لا باش نبدل كيما يحبوا، كل مش معقول هذا. تقوم لطرح الحلول وحتى يعني نحيد بلادنا على ما يصير فيها من ارهاب من ازمات وهذا. انا فقط اريد ان انطلق من رقم ذكره من البدايه السيد المدير العام، هي نسبه البطاله في تونس. عندنا اكثر من 700,000 قطاع عمل، 15.3%. هي ارقام مفزعه، والافزع منها هي ان هذه الارقام في تصاعد. أنا الحقيقة في مكلف مهم وزارة التكوين والتشغيل أشرفت على برنامج تشغيل كبير في الوزارة، أكثر من 25,000 موطن شغل في شركة فوسفات قفصة، في شركة المركب الكيميائي، في شركة بيئة وغيرها. كذلك نشرف منذ سنة 2012 على إصلاح منظومة التكوين المهني
الخلاصة اللي خرجت بها الحقيقة، ربما كثير منكم ما يشاركنيش فيها الرأي، قلت لكم ما عندناش مشكل حقيقي في طرف تونس. المشكل اللي عندنا هو سوء تصرف في الموارد البشرية. تقنين مكتسبات الموضوع من الإصلاحات، يعني ما نقولوش راهو اللي صار قبل كله خايف، لا، وقعت إصلاحات وسمنوها وقيموها، واللي هو باهي فيه كما قلت نواصلوا فيه، واللي هو ناقص نكملوه. الاعتماد على الشراكة الفاعلة والإلزامية والمتوازنة، وهنا هذا مسألة أساسية هذا المعنى الفكري. الكليون تاعنا شكون هو؟ هو الصناعي. يعني يمكن ما يكونش هو ساتسفي بالبروجي تاعنا، ما يكونش يكونه. إذا هيك علاش احنا كنا مشينا لمؤسسة الشراكة، وحتى بعد خيالنا من الاتكال وشفت منهم قالوا والله ما فما اللي فما نعرف انه الشركة اللي انا عندي مع حضر جلسة شهر، وفما اللي قال ما سمعتش، قالوا ما عنديش مشكلة، احنا ما فيها حد شيء، احنا مازلنا في البداية، لكن يلزم تو يشاركوا فينا في الميزانية. معناها هذا مش قرآن منزل باش نتنفش، حتى مش وزراء معناها صادق على التوجهات العامة للإصلاح، لكن في تفاصيله مش نرجع إن شاء الله بعد في وجمعيات وأحزاب ومجلس نواب الشعب أيضا الآن منصب على التربية. ولعل السبب في كل هذا الاهتمام هو الخضوع لقاعدة معروفة، هو أن من يعمل يثير حوله كثيرا من الأصوات وكثيرا من اللغط أحيانا، وأحيانا كثيرا من التشجيع أيضا. لذلك أود بسرعة إذا أن أذكر الجميع بما تم إنجازه إلى حد الآن في إطار برنامج وزارة التربية لإصلاح المنظومة التربوية. استفادت وزارة التربية، وليس لأن سعد الدفاع الآن موجود معنا، وإنما أقول استفادت وزارة التربية من جهد الوزارات السابقة التي وجدت في سياق انتقالي مؤقت، لم تستطع أن تضع ملامح منظومة تربوية كاملة في وضع قار. استفادت إذا من هذه الجهود لتباشر مباشرة بعد تولي الحكومة الحالية مهامها وضع خطة لإصلاح المنظومة التربوية وفي إطار وزارته، وبعد ذلك وجوبا لابد من أن تلتقي هذه الجهود جميعا، وهو ما نحن سائرون فيه. وزارة التربية لم تتأخر، فباشرت منذ 16 ماي 2015 إلى إجراء استشارة وطنية واسعة شارك فيها الجميع دون استثناء. ما ننتظروش 6 أسماء مع حفل الألقاب: بشير تكالي، أحمد إبراهيم، ربع الشعبولي، مصطفى سالم برحمه، توفيق الجلاسي، شهاب ولد. 6 وزراء تعاقدوا على وزارة التعليم العالي والبحث العلمي في 5 سنوات، يعني بمعدل 9 أشهر لكل وزير. رغم ذلك وربما هذه يعد مكسب في تونس الجديدة، اللي تأثيرهم على مشروع الإصلاح ما كانش إصلاح بتاع وزير، ما كانش مشروع بتاع إصلاح بتاع وزير جاء حطه وقال نفذ. وسامحوني باعتراف آخر اللي عشنا بعض الإصلاحات السابقة ونشكر في عملية إصلاح التعليم العالي. سامحوني نقول اللي إسقاط الإصلاحات أسهل برشا من العمل في إطار ظروف ديمقراطية، في إطار ونفس التشاركي. هذول ملاحظات حبيت نأثر بهم الفترة الانتقالية اللي تمر بها بلادنا، واللي فيها على الأقل نذكركم بالفترة 17 ديسمبر 2010 14 جانفري 2011 المطالب اللي كانت تربط بين الكرامة وبين التشغيلية، والجامعة التونسية كانت مستهدفة لأنها أصبحت تنعت بأنها مصنع تخريج العاطلين عن عمل. اللي ما وعاش بالنقطة هذه بدنا نفهم الباقي كله. نعطي ملاحظة ثانية تجد حاولنا نفصل فيها بمصطلح التشغيلية والجودة في التعليم العالي، وعملنا اناليز وقت الواقع مع التعليم العالي. في النهاية كنا نحكي على نفس المسألة. الجودة ليست نقيض أو لا تعارض مع التشغيلية. التشغيلية العمل على الجودة يعني العمل على التشغيلية، العمل على التشغيلية. كخبير مع وزارة التربية
فيما يخص التكوين التكنولوجي في التعليم العالي، والذي أنتج المعاهد العليا للدراسات التكنولوجية اللي هم حاليا 24، وتحصلنا على قرض من البنك الدولي باش مولناهم وتفتحوا في كل جهات الجمهورية، وليكونوا الإطارات الوسطى هذه لهم مش مهندسين لكن إطارات وسطى قادرة على تسيير المؤسسات الاقتصادية والاجتماعية. في عام 90 قررت الحكومة بجعل التعليم الأساسي إجباري وفتحت أبواب التعليم العالي إلى نسبة أكبر من الشريحة العمرية، وانتقل التعليم العالي من منظومة انتقائية خاصة بفئة صغيرة إلى منظومة أكثر ديمقراطية من أهدافها تكوين مختصين في مهن تتناهم وتطور التكنولوجيا، خاصة وأن المكننة والأتمتة اجتاحت كل المهن في الدول الصناعية وحتى النامية، وهي تحتاج إلى كفاءة عالية. هذه ديمقراطية التعليم العالي عندها مساوئ وعندها محاسن. شوفوا انتم في قبل التسعينات كانت الشريحة العمرية، في الشريحة العمرية ثم 6 فقط يتحصلوا على البكالوريا ويلتحقوا بالتعليم العالي. 6 من 1000؟ 6 لا 6 من الشريحة العمرية. 6% من الشريحة العمرية. تو حاليا الشريحة العمرية في تونس 180,000، معناها 9,000 ينجحوا بالتعليم العالي. بينما اليوم تشوفوا وأنه وصلت في سنة 2009 2010 وهي أعلى نسبة، وصلت إلى 37% من الشريحة العمرية، معناها 360